متابعي قناة طقسكم 24، أسعد الله أوقاتكم بكل خير وصحة أينما كنتم في هذه النشرة الجوية الجديدة، والتي سنستعرض فيها آخر التحديثات الجوية لمناطق بلاد الشام وجمهورية مصر وليبيا. ونبدأ معكم نشرتنا الجوية باستعراض الأنظمة الجوية السائدة حاليا، وكما نلاحظ معكم مرتفع جوي لا زال يسيطر على مناطق بلاد الشام والحوض الشرقي للبحر الأبيض المتوسط وكذلك ليبيا، نتيجة تأثر المناطق الشمالية الغربية من القارة الإفريقية ومناطق شمال غرب القارة الأوروبية بسلسلة من المنخفضات الجوية القطبية. يتوقع أن يبقى هذا الوضع السلبي مسيطرا خلال الأيام القادمة وخلال 10 أيام القادمة على أقل تقدير. كما نلاحظ معكم تبقى مناطق شمال غرب القارة الإفريقية وأحيانا أواسط البحر الأبيض المتوسط خاصة إيطاليا ودول البلقان تحت تأثير منخفضات جوية قوية. هذا الأمر يعمل على بقاء هذا المرتفع الجوي مسيطرا على مناطق بلاد الشام والحوض الشرقي للبحر الأبيض المتوسط. وكما نلاحظ معكم أيضا تأثر المغرب ومناطق جنوب غرب إسبانيا بسلسلة قوية من المنخفضات الجوية خلال هذه الأيام، خلال ال3 أيام القادمة بعد مشيئة الله تعالى، تعمل على استمرار اضطراب الأجواء في هذه المناطق. تمتد هذه الاضطرابات لاحقا نحو بعض المناطق الشمالية الغربية والشمالية للجزائر. هذا الأمر يزيد الوضع سوءا في مناطق بلاد الشام ويعمل على استمرار الانحباس المطري، وخاصة في مناطق جمهورية مصر وبلاد الشام والحوض الشرقي للبحر الأبيض المتوسط. ونتيجة سكون الرياح والتفاوت الحراري الكبير في درجات الحرارة بين الليل والنهار، يتوقع أن تبقى الشبورة متشكلة على أجزاء واسعة من شمال مصر خلال الأيام القادمة. يحذر أيضا من خطر تدني الرؤية الأفقية خلال ساعات الفجر والصباح الباكر في أجزاء واسعة من دلتا مصر وأيضا مناطق شمال الصعيد وأيضا بعض السواحل الشمالية للبلاد، كذلك المناطق الشرقية للأردن وخاصة البادية الشرقية وأجزاء متفرقة من شمال السعودية نتيجة التفاوت الحراري الكبير. إذا كما نلاحظ معكم يبقى هذا المرتفع الجوي مسيطرا على مناطق بلاد الشام تقريبا خلال معظم أيام الأسبوع القادم بعد مشيئة الله تعالى، وبالتالي يستمر الانحباس المطري مسيطرا حتى نهاية الأسبوع القادم على أقل تقدير بعد مشيئة الله تعالى. ننتقل معكم إلى توقعات الأمطار حتى مساء يوم السبت القادم، وكما نلاحظ معكم خلو المنطقة من أي هطولات مطرية تذكر. مناطق العراق، مناطق سوريا، لبنان، فلسطين، الأردن، مصر، ليبيا لا توقعات بأي هطولات مطرية. يبقى الجفاف مسيطرا على أجزاء واسعة من مناطق الحوض الشرقي للبحر الأبيض المتوسط، عدا بعض الهطولات المتفرقة المتوقعة في أواسط السعودية نتيجة حالات عدم استقرار متفرقة، وكذلك المناطق الجنوبية الغربية للسعودية. فيما عدا ذلك أجواء مستقرة بشكل لافت على معظم مناطق الحوض الشرقي للبحر الأبيض المتوسط. أيضا درجات الحرارة يتوقع أن تعرف ارتفاعا ملحوظا خلال الأيام القادمة نتيجة تدفق تيارات هوائية دافئة من عمق الصحاري المالية والموريتانية نحو مناطق الجزائر وخاصة شرق الجزائر، ولاحقا نحو مناطق شمال غرب ليبيا، والتي بدورها ستعمل على ارتفاع كبير على درجات الحرارة في مناطق ليبيا في نهاية الأسبوع لتلامس حاجز 30 درجة في بعض المناطق ومنها العاصمة الليبية طرابلس. أيضا الأجزاء الغربية من ليبيا كما نلاحظ معكم تقترب الحرارة من 30 درجة، كذلك تقترب أيضا من 30 درجة على أجزاء واسعة من وسط ليبيا. إذا أيضا ارتفاع لافت على درجات الحرارة. يمتد هذا الارتفاع نحو مناطق جمهورية مصر. كما نلاحظ معكم أيضا درجات حرارة تقترب من 30 درجة على المناطق الجنوبية لجمهورية مصر، وتقترب من منتصف العشرينيات على مناطق الوجه البحري والقاهرة، وتتجاوز منتصف العشرينيات في مناطق وسط الصعيد وأيضا مناطق بلاد الشام. ترتفع درجات الحرارة تصبح أعلى من معدلاتها لمثل هذه الفترة، وتكون أيضا في بداية العشرينيات في معظم عواصم مناطق بلاد الشام، وتكون الأجواء معتدلة بشكل عام أقرب للربيعية وبعيدة عن الأجواء الشتوية خلال الفترة القادمة بعد مشيئة الله تعالى. لو استعرضنا معكم الآن للتفاؤل فقط نظرة سريعة خلال ال15 يوما القادمين، وكما نلاحظ معكم أن فرص الأمطار قد تعود لمناطق بلاد الشام تدريجيا اعتبارا من منتصف الشهر. نتوقع إن شاء الله تعالى أن تعود المنخفضات الجوية تدريجيا اعتبارا من منتصف الشهر الحالي بعد مشيئة الله تعالى نحو مناطق اليونان والبلقان وشمال شرق ليبيا، ولاحقا قد تؤثر هذه المنخفضات على جمهورية مصر ومناطق بلاد الشام لتعود أيضا الهطولات المطرية مجددا. نتأمل إن شاء الله تعالى نهاية هذا الانحباس المطري قريبا وعودة الأجواء الشتوية الماطرة لمناطق بلاد الشام ومصر وليبيا بعد مشيئة الله تعالى. إذن إلى هنا نصل معكم إلى ختام هذه النشرة الجوية التي استعرضنا فيها بشكل سريع آخر التحديثات الجوية المتوقعة على مناطق بلاد الشام ومصر وليبيا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. كان معكم محمد نور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.